شحال من سنة سمعت باك انا كيهضر على الشجرة تاع الكرموس، شحال غتحط كاع هاد الشجرة تاع الكرموس؟ قال لك حيد الكرموس وهبطوا لباباه. ايوا راه اللي عس عليها هو اللي كيسقيها. نتوما فاش جاتكم 2 كيلو تاع الكرموس ولا 3 غتشريوها نتوما من السوق؟ وصلتوا حتى لهاد الدرجة كاع؟ يعني واحد عنده عاش في الملاير وفي الملايين وفي منا وفي منا، ما غاديش يتحاسب هو على الشجرة نتاع الكرموس. حشومه وعيب وعار، حشومه وعيب وعار. مرحبا بكم كاع خوتي اللي راكم من عند الراضيه، مرحبا والف مرحبا. حنا كنقولوا الله ينصر الحق والله يشهر الحق. ما غاديش يمكن له يتحاسب على شجرة تاع الكرموس، راه impossible. عيب تيهضر عليها بنادم كاع في التواصل، عيب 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 بزاف كاع، ماشي شوية. واسمعي نقول لك واحد المسالة علي، بزاف د الحوايج في الفيديو اللي درتيه عطيتي فيه المغالطات بزاف، باش قلتي يعني كيخرجوا يتعاطفوا بالنساء، ويعني الراضيه ما كان صاري فيها والو. حتى انت نهار اللي كانت مرتك تعصبت راك ديتيها حتى لكازا وقلتي مرضات ومنا على من حقها، حيت كان كيضرب فيها مهند. يعني هي الضرب اللي كتضرب فيها وهاد الفقصه اللي خارجه من دارها وولادها ترعرعوا فيها والمراة حامله، النساء راهم كان مجربين، امك مجربه، مرتك مجربه، غتقول لك راه يقدر يشدها كوليك اللي تقدر كاع الله يستر تنزل فيه، الله يحضر السلامة، تقدر تنزل فيه تطيح فيها. ماكس مرحبا، مرحبا بكم خوتي العزاز، الله يجازيكم بخير والله يعطيكم العز والنصر جميعا. راه الكلامونيت راه عندي مبلوكي، انتم تشوفوا ما عرفت راني كاع بركت على الاخر، ما عرفتش كاع شنو راه هاد الفضيحة، سمعتوني؟ ولكن منين ما كيهمش، المهم نوصل الصوت ديالي، غير نتوما كافيين الحمد لله. سمعتوا ولا؟ مرتك نهار اللي مشيتي لكازا فاش قلتي تحلهم القناة وحقا مشيتي لكازا باش تداوي المراة ديالك كانت مريضه، نهار اللي كانت مرتك مرضت وقالت ايوا تا انت يا ريحة الشيطان يا الشفار يا النصاب، بغيتي تخرج ولد خوك وراضية مسكينة. انت الشفار شاد شوف على بلاصة شاد الارض كلها وشديتي بنيتي فيها وداير الشجر فيها، وانت ريحة الشيطان باغي تحيد ولد خوك اللي هذيك اصلا راه ديال خوك، هذيك اللي بنى فيها الشجر وكمل الدار وكمل كل شيء، باغي ريحة الشيطان كتحرش امك وباك يخرجوه من تما. دوي ابو الحية وبقات في اللحية، ها بقات في اللحية ريحة الشيطان. النصابة الشفار اللي نصبتي على الناس الخارج، نصبتي على الناس المحسنين، كتكذب عليهم كتقول لهم انا كنعاون الناس وانت كضربها لجيمك انت ومرتك. شحال ديال الفلوس ديتي الشفار النصاب؟ ما حد لي ما كذبتي على عباد الله وكتقول لهم انا غنبني الجامع وانا غنصاغب وانا غنديروا اللوسه وغنجلجو، وما درتي حتى حاجة الشفار. الفلوس كاملة ديال الناس المحسنين كلها ديتيها الشفار النصاب. ها الشفار في الاخر دايرة الشفار، داير الدار راها دايرة في مارتيل، الدار دايرها في تطوان، الدار درتيها تما على ظهر المحسنين يا الشفار، وباقي خصك تحوس ثاني تدي الدار ديال راضية وراجلها، الدار ديال ولد خوك، ديال خوك الدار هذيك راه ولدو خلاه فيها. هضر الشفار يا النصاب، ما بقاتش في اللحية الشفار، اللحية قداش كي ديال الجدي. هضر تا انت يا وصال الجبلية مقفحه، انت وداك الجبلية مقفح دراجلك، تا نتوما النصابه وليتو تنصبوا وليتو تشفروا وليتو تديو فلوس ديال عباد الله الشفارن. هضروا الشفارن اللي قلتو كديروا الخير، وديروا الخير عفو خوكم، دير الخير عفو خوك الشفار ابو الحية، دير الخير عفو خوك يا الشفار. قال لك كيديروا الخير، امني قاسكم الخير يا وجه الشر. سمعتوا وجه الشر، ولكن شكون اللي دار لكم هاد الشيء؟ راكم كتعرفوا حتى فين تمشيو، ولكن دار لكم هاد الشيء هذاك الزروالي، هذاك الزروالي هو اللي وراكم فين تمشيو وفين تجيو. ولكن واخا كوراكم هذاك كيبقى ولد خوك وهذاك كيبقى خوك. علاش انت علاش ساكن تما؟ حتى انت خصك تخوي من تما. علاش خوك اللي السكنة ديالو عطاها لولدو يخوي من تما، وانت ابو الحياء يا الشفار يا النصاب انت تبقى ساكن تما؟ والبير حيدتوه له مسكين، البير مسكين حفرو بالفلوس وصاغبو بالفلوس، كان كيشرب منه الماء ويورد مسكين منه هذاك، داير الدجاج وداير داك الشيء هذاك الكسيبه وداك الشيء، حيدتو له مسكين البير. ما كتحشموا ما كتسحياو الناس البير، الناس كيصدقوا الماء، وانتم الشفاره النصابه حيدتو له الماء، حيدتو له البير يا الشفاره النصابه. ها ما كتحشموش، كلشي ديروه الا الماء، الا الماء خاص بنادم يخلي الماء للدراري مساكن الصغار يشربوا، يخلي الناس يشربوا. انت مشيتي حيدتي له يا بو لحية، حيدتي له البير. هضر يا الشفار، هضر اللي قال لك كيدير الخير، قال لك وكيوري الناس راه كيعطي الناس الحوايج. خلاص الله على كمارتك يا بو لحية، لا انت ولا ديك الجبلية ديال مرتك ديال وصال، هذيك الجبلية تا هي ولا تا هي من الناس، ولا تا هي قالت لك كتوري الناس ما يديروا، وقع قالت لك هي اللي ورات راضية الطيب. ويلي تا الجبلية مقفحه وصال ما كتعرفيش تلبسي، انت ما كتعرفيش تلبسي، انت ما تعرفيش تديري تا الدرة تا الشام ما كتعرفيش ديريه، قالت لك هي اللي غتوري الناس يطيبوا. سيري يا الجبلية المقفحه. خوتي بقاو معنا في هذا الفيديو. السلام عليكم خوتي وخواتاتي خارج المغرب وداخل المغرب. شكرا اخوتي على اللايكات ديالكم، شكرا على التعاليق ديالكم. زيدوا اخوتي دورنا اللايكات فضلا وليس امرا، جزاكم الله خيرا. وشوفوا يا خوتي راه ما بقات عائلة ربح، ما بقات ما بقاو خوت ربح. شوفوا خوتي دابا هذا راه خوه بولحيه ديال هاد عالي، خوه وخلى مسكين ولدو، وجا هاد خو هاد عالي هاد لحية الشيطان الراجل وصال مشى يحيد ولد خوه، ما يبغيش زعما ما يسكنش تم. شوفوا بولحيه، شوفوا خوتي، شوفوا على عائلة. قال لك هادو غا جباله اللي قال لك باقا النية وباقا هذا جباله مقفحن، يا جباله مقفحن، شبعوا يا شبعوا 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 شبعوا. ما بغيتو تقنعوا يا الحلالف يا الهيش، يا الهيش ديال الراجل ويصال يا عالي. ايوا الديور درتيهم، الطوموبيلات درتيهم، الفلوس درتيها، اشنو باقي خاصك ابو لحية؟ اشنو باقي خاصك يا لحية الشيطان، يا لحية الشطابه؟ هضر، شنو باقي خاصك؟ الفلوس شبعتي فلوس، فلوس المحسنين ديتيها، فلوس اليوتيوب ديتيها، اش باقي خاصك يا لحية الشيطان؟ اللي ما كتشبع ما كتقنع، قنع باللي عندك لحية الشيطان. ها ما كتشبعش، ما خليتي فلوس عباد الله كلها ديتيها، نصبتي على الناس. واحد المراة مسكينه عاونوها المحسنين وصيفطوا لك قالوا لك عطيها لها، شديتي وديتيها لها يا بو لحية. تا خرجت مسكينه كتبكي قالت لهم ما عطانيش، ما عطاني شي، انتم الفلوس ديال المحسنين كلها ديتوها وفلوس اليوتيوب، وكتجي كدير الخير، ودير الخير عف تصيلتك. هم وحده جنابك، هم وحده جنابك يا بو لحية. لا انت ولا ديك الجبلية المقفحه اللي حداك، يا الجبلي، يا الجبلي المقفح. تا انت وليتي درتي الطوموبيلات ودرتي الطوموبيل ودرتي الفلوس، وليتي تا انت كتجيب الخدامة خوتك مساكن كتجيبهم يديروا لمرتك الشغل باش تدعمهم وتحطهم في المنتدى. ها كل وحده مسكينه وحده مسكينه كتعطوها التماره، مسكينه كتقال الولد ديرها في دارها وتقال دير لكم الشغل يا حقيرين.